تتوقعين طعم الأرز لذيذ مثل ما هو كذا شكله كذا يفتح النفس وخنفراشي. قصدي خنفشاشي، قصدي إنه لذيذ. المهم بالله عليكم يلا جاوبيني، شكله زي طعمه؟ أنا أقول لك مو عشان أنا اللي مسويته، لا والله إنه يجنن. إذا وصلتي وأنا قاعدة هنا أنزل الأرز بالصحن حطي لي لايك بالله شوف الحشوة. طيب من أنتي عشان تقولين كذا؟ أنا عفاف بن صالح من عنيزة. سويت اليوم لهم الرز على السريع لأني عندي تطليع شحنات وقايمة متأخرة وكل شيء ورا بعض، أركض الله لا يوريكم. والسلطة شارطين علي، قالوا لي كل يوم سوي لنا شكل. المهم اليوم زينت لكم الدجاج. البارح طلعت رحت شريت دجاج فريش يا بنات. أنصح نصيحة، خذ الدجاج المبرج، اشتري لس 10 5 6 على حسب استهلاكك، وخليه يقطعونها لس بالأنصاص وحطيها بالفريزر. يا بنات فرق بين المجمد أو المفرز، فرق مثل فرق السماء عن الأرض، من تجربة. شيء نظيف يفتح النفس. ما شاء الله تبارك الله. هذا اليوم كان غدانا لذيذ ورهيب. سويتها الصالونة ذي حقت الدجاج بطريقة مختلفة، بنزلها لكم إن شاء الله.